عسلامة ومرحبا بكم البنات. اليوم جيت باش نحكي لكم على البروس ريمينغتون إيدغالوكس. هذه البروس مازالت كي طلعت جديدة نيو نيو وانا puisque je suis toujours à la recherche d'un produit efficace pour les cheveux, et parce que je suis une personne qui ne peut pas rester 4 heures في حاجة وانا نستنى. انا ديما نحب نربح الوقت، مشكلتي الوقت. دونك وجربت plusieurs produits. ما فما حتى برودوي افيكاس قد السيشوار والبلاك. السيشوار بصراحة كي تبدا مدوشة في الليل بعد نهار خدمة وتعب وكل شيء وشعرك غزير وكل امبوسيبل باش مازال فيك جهد باش تعمل تشد بروس من شيرة وسيشوار من شيرة. والبلاك افيكاس زيادة مي كي نستعملها ديما تهلك لي شعري وابار هذا ودونو ابخي شاك اوتيليزاسيون من البلاك معناتها ديما حتى كي نحط بارفان ديما نحس في شعري ريحة حريق، معناتها شعرة وزيد ابار الموفمون نتاع الشعرة تحسها واقفة مش كلي موفمون ناتوريل. به هيك علاش ديما جو سوي à la recherche des brosses chauffantes. مي نحس لي بروس chauffantes sur le marché اللي جربتهم الكل ne sont pas adaptés aux cheveux اللي هما متاع شمال افريقيا كيما تونس وكل. نحسهم بلوتو ادابتي للعباد اللي شعرها ارتب. علاش؟ pour plusieurs raisons. يا اما البروس ولي زابليكاتور الاخرين يكونوا diamètre نتاعهم صغير، donc pour les cheveux الغزار والطويل c'est pas pratique avec diamètre صغير. يا اما بروس تكون puissance نتاعها فابل كيما 800 700. ذوكم الكل راهم مش متاع شعوراتنا نحنا راهم متاع البرة. دونك لو بويسونس ديجا نتوما ركزوا مع السيشوارات البروفيسيونيل الطياره الكل تلقى بويسونس نتاعهم 3600 3000 هيك سيشوار اللي يعطي جبده باهيه. دونك دونك لي بروس الاخرين قلت لكم الريزون الاخرى اللي ما عجبونيش البروس الاخرين انه البروس الفون تاع البروس اللي هو هذا الفون يبدا بلاستيك، دونك انت كي تجبد ما فماش ريبارتيسيون دو شالور على الشعر الكل، على خاطرها هذه ما تسخنش ماهيش كوندكتريس دو شالور. فهمت كي تبدا بلاستيك ايزولون، دونك فينالمون تو سوف الهواء سخون مي مش باش يشد في الشعر. هيك عليه بعد ابري ما تعمل الجبده بالبروس اللي الفوم تاعهم بلاستيك شعرك يولي قفة وهيج وماهوش مجبود بالقدا كيما في السيشوار. هذيا حكيت لكم ريزومي على تجربتي الطويلة مع الحاجات متاع الشعر، واللي كان لمد ميزانيتي اللي صرفتها كلها على الحاجات متاع الشعر يشري لي دار. دونك نرجع نحكيو على البروس هذيا. دونك البروس هذيا انا على باز كنت لو نتفرج ياسر في اليوتيوب نلقى الناس كل تحكي على بروس ريفلون، نلقى الناس الكل تحكي على بروس المقلدة متاع الشنوة متاع ريفلون اللي هي كيما الشكل هذا. نهار كل وانا نعس وانا نتبع في تونس في السيتات وكل فماش ما يهبطوا البروس ريفلون ولا حتى البروس المذرحة الاخرى كنت ناوية نشريها زيادة. يا اخي ما فماش جمله، ما جابوش منهم جمله وانا ما وصيتش عليها الحقيقه من برا. يا اخي نهار من نهارات قعدت نلوج على بروس ريفلون وكل شيء، يا اخي خرجت لي البروس هذه في سيت نتاع انترنت دو فونت اون ليني في تونس. ما صدقتش روحي، قلت امبوسيبل هذه جابوا منها. يا اخي مشيت نجري بالوقت ميم با جي كوموندي اون ليني، عرفت مشيت لهم سور بلاص غاديكا هما في الشرقيه حسيلو. شريت البروس هذايا. اي بان البروس هذايا بور موا اون ديكوفيرت طياره على الاخر.
لو بويسونس نتاعها 1200 معناتها تجبد الشعر بالكدا. الارطب هذاك ما نحكيوش عليه باس تجبدو، اما شعر كيما شعري انا شعري له ارطب وله احرش. اك الشعر اللي بوكليك اللي فيه لية الخرز مش بوكليك التدرجات هذوكم، فهمت؟ اك النوعيه نتاع شعر اللي يفيش، فهمتوا؟ داير نحط لكم في اخر فيديو تصويره كيفاش انا شعري بعد ما جبدته بالبروس هذيا. البروس هذيا شنو اللي عجبني فيها؟ البروس هذه عجبني فيها لي بويسونس اللي فيها 1200 اللي هي توا اقوى ما فما في البروسات شوفونت هذوما، خاطر سيشوار ذيك 3600 مي في اللي بغوس الشونت هذوما اكثر شيء. وتمشي مع شعوراتنا نحنا. الحاجة الثانية اللي عجبتني فيها الكبر متاع البروس، جانغ شعرك 15 مينوت كرونو تخرج منه، اللي انا بالسيشوار شعري يضرب ساعة وانا هاني ما عملت منه بالسيشوار كي نساشور وحدي نقعد ساعة فيه شعري. دونك هذيا سي ان غان دو طون انورم. وحاجة اخرى عجبتني فيها السنون متاعها هاو باش يزيني ما وريت لكم الباكو، هاو باش نوريكم البروس. اللي عجبني فيها هما فما السنون هذوما والسنين هذوما اللي هما اون بيكو ولا كيفاه يشدوا شعره بالكدا ويجبدوا من الراسين، على خاطر البروسات الاخرين ما يجبدوش من الراسين. يعني انت تبدا تعمل هكا شعرك يعني تحطه هكا وهذه تعملها هكا وتجبد لك مراسين، وبعد تقلب تعمل هكا تحط شعرك باللوطة وتجبد هكا تجبد لك الراسين. حاجة أخرى عجبتني فيها هي الدخلاني متاع البروس هذايا اللي هو كيما سيراميك متاع البلاك، معناتها يسخن هو بيدو ديكو تجبد تسشور وتليسي كيما البلاك او ميم طون، فهمتوها كيفاه؟ دونك وحاجة أخرى اللي عجبتني فيها 3 تمبيراتور، اللي شعره يعني أرطب ينجم يجبد بهذه، واللي شعره كيف شعري أنا يعمل الأخرانية بالكل. وفما هذية اللي كول معناتها باش تركح بها. حاجة أخرى من هنا اللي يخرج الهواء عجبتني زيادة الوحدة بتاعها هذه روتاتيف، معناتها ما تقلقش كلكو سوا السونس اللي انتي باش تعمل فيه وتسخن بالكدا تجبد شعر رابيدمون. باهي توا باش نوريكم كيفاش تخدم البروس هذي. البروس هذيا فيها بلوطه كيما قاعدين تشوفوا 0 1 2 باهي 0 1 2 هذه 0 معناتها ساكته، تدور هكا تدور هكا 1 تجيك بويسونس 1 وتدور 2 تجيك البويسونس 2. باهي تويكا حكيت لكم على الحاجات المزايا الباهيه الكل بتاع البروس هذيا. توا باش نحكي لكم على الحاجات البوان نيجاتيف. اما ريتو البوان نيجاتيف ما خلونيش نكرهها البروس هذيا خاطرها طياره تو سامبلومون. باهي لي بوان نيجاتيف اللي هي تعمل حس، اما مش مشكل على خاطر حتى السشوار يعمل الحس، فهمتوا كيفاش؟ دونك هكا ولا هكا باش تعمل حس. لو بوين نيجاتيف الثانيه اللي هي البروس راهي انورم. انا وقت اللي مشيت هزيتها من الوحده تصدمت، في بالي اصغر من هكا، متى قد اغزر الراس هذيا قد يدي الكل هذيا قد شطر يدي، فهمتوا كيفاش؟ قد شطر يدي هذي، فهمتوها كيفاه؟ دونك حسيتها كبيره بوغ فواياجي ولا حاجه. لازمك فينالمون تتنحي الراس وحده والوحده وحدها، ولا تنجم تحطها لمحل فاليز كبيره تهز. بوغ ريكابيتولي البروس هذايا حلت لي مشكله في حياتي، سورتو كي يبدا شعري عاده بالبروتين ولا بالواحد طول جبده في ميم با درجين 15 دقيقه. تحفونه ننصحكم بها، عجبتني على الاخر. وعندكم اي سؤالات حطوا لي في الكومنتير، اي سؤال ولا حاجه انا نسيتها ما قلتهاش يا ربي في الفيديو حطوها لي في الكومنتير.
وانا نجاوبكم افيك بليزير، وراهو هذه شيرة بفلوسي. فوالا دونك هذا هو يعني. اي سؤال حطولي في الكومنتير، خاطرني ننسى، مانيش متعودة نعمل فيديوهات. باي باي.